كبسولة شباب مش هيك او نرجع لكم مش هيك بس بس كبسولة احسن. الابلكيشن تاعتها اللي هي المومنت اوف فورس ووضحت مفهوم بال 2 دي او بال 3 دي على بوزيشن فيكتور ار في فورس فيكتور اف about of the moment is a vector which is equal r cross f. هذا الابلكيشن على الكروس برودكت او الفيكتور برودكت between any two vectors. هي x y z. ووضحت كيف الماجنتيود للكروس برودكت هذا بيساوي الماجنتيود اوف ام بيساوي ار اف الماجنتيود اوف ار في الماجنتيود اوف اف بساين انجل ثيتا وهي هي ثيتا. ووضحت كيف بيكتبوا بصورة الفيكتور فورم ام about o بتساوي ام اكس باتجاه اي وام واي باتجاه جي بلس ام زد باتجاه كي. واذا كتبت ار بصوره اكس اي بلس واي جي بلس زد كي و اف in terms of f x i plus f y j plus f z k و r cross f in the vector form هو عبارة عن الديترمينانت في الفيرست رو إلها i j k، السكند رو إلها x y z، والثيرد رو إلها f x f y و f z. بختار هذا الديترمينانت بعطيني المومنت about o وإلها terms mx اللي هي i y f z minus z f y. فيش داعي اكتبه لأنه وضحته المرة الماضية بعمل ريفيو للمحاضرة الماضية. ام اكس اي بلس ام واي جي بلس ام زد كي. وهذا بعطيني الفيكتور فورم للمومنت. إذا بدي الماجنتيود للمومنت بيساوي سكوير روت ل ام اكس سكوير بلس ام واي سكوير بلس ام زد سكوير. وإذا بدي الدايركشن ثيتا اكس ثيتا واي theta z equal cosine inverse of mx over m cosine inverse of my over m cosine inverse of mz over. هاي كلها وضحتها مفاهيم بالمحاضرة الماضية. ووصلت in section 3.7 Variance theorem. شرحت الفاريجنس ثيوريم ووصلت ان 3.8 اللي هي تقريبا ضمنيا موجوده في هذا الا الجنرال كيس وال 3 دي وال 2 دي كيف نتعامل معها. 3.8 rectangular component of the moment of a force. هاي سبيشال كيس ارسمها كمان مره بشكل اوضح ب 3 دي. شرحنا هاي والجنرال كيس لا ما اخذناش. شرحت السبيشال كيس الجنرال ما اخذناها. بدي اشرح هلا الجنرال كيس وال2 دي فيها. السبيشال كيس انه هذه على الاوريجين. هلا لو هي مش على الاوريجين نرجع على اكس واي زد، واذا كانت البوزيشن فيكتور مش جاي ريلاتيف تو ذا اوريجين، جاي من هاي البوينت لهي البوينت from point A اللي بشرحه page 86 from B ل A أو
عشان يكونوا في الديفرنت دايركشن هيك. هاي بي او اي. إذا حطيت هاي البوينت بي و A in general يعني هناك الأوريجين كانت محل بي، هلا بي لو ما كانتش على الأوريجين كانت in the space إنها coordinate آخذ نفس الكوردينيت x y z الكوردينيت ل A الكوردينيت إنها أخذها XA, YA, ZA, والكوردينيت ل B XB, YB, ZB. وأثرت على A force عند A وإلها هذا FXI plus FYJ plus FZ. I am interested to find the moment about B, which is the moment about O. Moment about B. Moment about B تساوي position vector of A relative ل B. طلعوا كيف نكتبها وانتبهوا لهذا الاكسبريشن تاعها A relative ل B. هيك نكتبها. position vector لما نقول moment about B بخلي الريفرنس بوينت عند B، لما moment about O بخلي الريفرنس بوينت عند O، لما moment about any point بخلي مقياس المسافة relative لهي البوينت، فعليك بنكتبها البوزيشن فيكتور اوف A relative ل B. بالاكسبريشن هذه عبارة عن الفيكتور BA مش AB، A relative ل B يعني الفيكتور هو BA من B لعند A كروس الفورس فيكتور F. هلا R A relative ل B لما نقول A relative ل B يعني الكوردينيت R A relative ل B بيساوي coordinate of A minus الcoordinate ل B relative ل B. شو بيساوي؟ XA minus XB باتجاه I plus R YA minus YB باتجاه J plus ZA minus ZB باتجاه K. هذه بقدر ابسطها واكتبها R X R Y R Z. هاي البوزيشن فيكتور. الفورس فيكتور F تساوي FXI plus FY J plus FZK. وما اتبع هون بالنسبة للأوريجين الفارق إنه صارت relative distance مش absolute distance relative to O، صارت relative distance. فبالتالي المومنت about B بيساوي RA relative ل B cross F which is equal I J K XB XA minus XB YA minus YB ZA minus ZB وFX FY FZ. مع التذكير دائما انه R كروس F. كثير من الطلاب كنت اشوفهم خصوصا في الاكزامز وقت ما اصلح الاسئله يحطوا F كروس R. انتبهوا انه R كروس F. هذا الفيرس تفضل. استاذ لما كنا ناخذ هذا الموضوع اللي اخذناه في شابتر نقسم على الماجنتيك صح؟ كنا نقسم على الماجنتيود. على الماجنتيك يعني اي بي على الماجنتيود ل هذاك لامدا. مش نفس الشيء؟ لامدا هذاك دايركشن يونت فيكتور. بس قصدي مش نفس الموضوع. لا هذاك كيف نكتب بصوره الفيكتور فورم. هذه مومنت اوف ا فورس اباوت بوينت. هلا از سبيشال كيس اذا بنشتغل بال 2 دي طبعا لما اكتب هاي بيطلع اي هاي كروس بهاي ماينس هاي في هاي اي وجي وكي يعني بيطلع مومنت اباوت اكس
ومومنت about y ومومنت about z، ومنها بقدر اعرف الماجنتيود للمومنت about b، وبقدر اعرف ثيتا x ثيتا y ثيتا z الدايركشن للمومنت. تفضل. اي بي لما بدنا المومنت about b بخلي الريفرنس بوينت عند b بكتبها r of a relative ل b. يعني a relative ل b means بالفيكتور الفيكتور b in a مش a b. واضحة؟ إذا قلنا about A مش B يسوي. إذا بدي المومنت about a شو المومنت اللي بتعمله الفورس هي about a شو رأيك؟ زيرو. لأنه البوزيشن فيكتور بمر بنفس الفورس فبالتالي المومنت يكون زيرو. هلا in 2D special case in 2D لما يكون عندنا x و y relative ل O أو relative ل A و B. إذا أخذتها relative ل O هاي position vector R هاي force vector F. R equal special case من 2D xi plus yj. فيش تيلز في الكيب لأنه in 2D. والفورس برضه special case fxi plus fyj. المومنت about O هو عبارة عن R cross F. أنا وضحت لكم في المحاضرة الماضية لما يكون في 2D اتبعوا أسهل كلوك وايز وكاونتر كلوك وايز. ما نلجأش للكروس برودكت. بدي أفرجيكم المينينج تاعهم هدول في الكروس برودكت والمينينج في كلوك وايز وكاونتر كلوك وايز بس عشان أوضح هيك عملتها بشكل مايل هيك. هلا R هي عبارة عن هاي المسافة X وهي المسافة Y ولا لا؟ هي XI plus YG. والفورس F في لها كومبوننت باتجاه X FX وكومبوننت باتجاه Y FY ولا لا؟ لو استعملت الرايت هاند رول بالدايركشن المومنت about O وعتبر هيك بوزيتيف وانا واقف عند O شو بدنا نعمل؟ FY في المسافة العمودية عليها هاي FY في X وإشارتها بوزيتيف بالنسبة لهي كاونتر كلوك وايز. وأف اس بي كيف تعمل مومنت؟ وأنا واقف عند O عكسها ماينس اف اكس في واي ولا لا؟ هلا هاي إذا بدي أكتبها بصورة الفيكتور فورم دائما لما اكس وواي الفورسز والبوزيشن فيكتور فيهم المومنت بتكون عمودية على الاكس واي بأي اتجاه يعني ايذر بوزيتيف زد او نيجاتيف زد باتجاه كي. هيك اذا اخذت الرايت هاند رول هيك يعني بتكون اوت اوف ذا بورد باتجاه كي ولا لا؟ عيدها كمان مرة مش الكل شايف انه بنتبه علي، بتكتبوا بعدين بكتبوها. انا عم باخذ هاي الفورس لها تو كومبوننت اف اكس واف واي والبوزيشن فيكتور ار له اكس اي بلس واي جي. هاي هو يعني زي انه هاي المسافه اكس وهي المسافه واي وهي الفورس اكس وهي الفورس واي. بدي المومنت اباوت او. المومنت اباوت او وضحت انه بال2 دي هي عباره عن دوران حوالين البوينت ايذر كلوك وايز او كاونتر كلوك وايز. الفورس اف واي كيف تعمل مومنت اباوت او؟ بوزيتيف بيكون كاونتر كلوك وايز بهاي الاشاره بوزيتيف ومقداره اف واي في اكس ولا لا؟ صحيح. طيب اف اكس كيف تعمل مومنت اباوت او؟ وانا واقف عند او بتعمل كلوك وايز مومنت يعني عكس الاشاره هي بالماينس ومقداره اف اكس في واي. مش هيك هذا هو المومنت؟ وكوني اخذت كاونتر كلوك وايز از بوزيتيف هو الاتجاه كي او بوزيتيف زد اكسس. نشوف هل هذا في الكروس برودكت بعطي نفس المقدار. المومنت اباوت او بيساوي ار كروس اف بيساوي اكس اي بلس واي جي بلس اف اكس اي بلس اف واي جي. استاذ كي هاي شيء كي اتجاه اي جي كي اي جي
كي، شرحت هاي برضه السيركل اللي هو عمودي على الاكس واي اتجاه، يعني 1 يونت فيكتور باتجاه زد الكي. نعم. هلا اكس واي يوزنج الرايت هاند رول، بحط اصابعي الاربعه باتجاه من اكس لواي، الابهام بكل اتجاه زد، هاي الاربعه بكل ابهام باتجاه زد هيك. وهي هي كي 1 يونت. في شيء مش واضح ورا؟ تفضلي. اتجاهها بحط اصابعي من اتجاه من اتجاه اكس لواي. وقفي عند او وشوفي الفورس كيف بتدور حواليكي حوالتي واقفه عند او. هاي الفورس وضحت 4 أو 5 انواع من الفورسز في بدايه المومنت، مفهومها نفس المبدا. هذه الفورس كيف بتدور حوالين او؟ طب هاي الفورس واضحه؟ هيك اتجاه الفورس بحددها بدون ما احدد الكروس برودكت. هلا بالكروس برودكت مش هذه البوزيشن فيكتور ار وهي الفورس فيكتور اف؟ اي كروس اي كروس اي 0، اي كروس جي كي، اكس في اف واي، هذه اكس في اف واي باتجاه كي، جي كروس اي طلع فوق، جي كروس اي ماينس كي واي اف اكس، واي اف اكس باتجاه كي برضه، وجي كروس جي 0، معناته هاي بتساوي اكس اف واي ماينس واي اف اكس باتجاه كي. وهذا العنصر هو نفسه هذا العنصر اكس اف واي ماينس واي اف اكس باتجاه كي. هلا شو كل واحد بيصيرها يستعملها، اللي يستعملها كروس برودكت هيك يستعملها، واللي بده يستعملها كلوك وايز وكاونتر كلوك وايز يستعملها. انا بشوف احسن بتشوفوها قدامكم كلوك وايز وكاونتر كلوك وايز بالاشارات، خصوصا اللي بيستعملها هون لو خربش في اشاره من الاشارات ممكن يخربش العنصر، بس هيك تكون واضحه كلوك وايز وكاونتر كلوك وايز. وبعد ما اكتبها كلوك وايز وكاونتر كلوك وايز بحدد direction which is counter clockwise is the positive direction for the z axis. نعم. رايت هاند رول. رايت هاند رول بحط الاصابع الاربعه باتجاه الفيرست فيكتور من الفيرست للسكند، اتجاه الابهام بكون اتجاه المومنت. اذكركم فيها حطيت فورسز هيك، حطيت فورسز هيك، اعطيتكم من الاو، حطيت اف 1 هيك، اف 2 هيك، اف 3 هيك، اف 4 هيك، اف 5 هيك، بدون ما احدد ار كروس اف، بس اتجاه المومنت. about O الناتج عن F1 كلوك وايز ولا كاونتر كلوك وايز؟ الناتج عن F2 كلوك وايز. الناتج عن F3 وقفوا عند O، يعني خلوا الريفرنس بوينت انها O وشوفوا كيف الفورس بتدور حواليكم. الناتج عن F3 كاونتر، الناتج عن F5 الناتج عن F4 كاونتر كلوك وايز. لو هاي بوينت اس يلا F1 كلوك وايز ولا كاونتر؟ كاونتر كلوك وايز. F4 F2 كلوك وايز. F5 ليش لا F3 وتحط حدا مش واضحه له، بوقف عند البوينت هي الريفرنس بوينت بتكون عندي. هلا اخر شيء شرحته انه اذا كانت البوزيشن فيكتور ريلاتيف تو او واذا كانت ريلاتيف لتو بوينتس شو بيفرق؟ بدل اكس واي هون اكس واي بتصير اكس اي ماينس اكس بي او اكس 2 ماينس اكس 1 وواي 2 ماينس واي 1 ونفس الفاليو بس هون بتصير اكس 2 ماينس اكس 1 في اف واي واي 2 ماينس واي 1 في اف اكس اذا كان 2 بوينتس. هيك وصلت انا عند سامبل بروبلم 3.1 وابدا في السامبل بروبلم
تقريبا. حدا بده شيء من اللوح؟ بيج يا محمد في هنا ليفر ارم كامل طوله 60 سم 0.6 متر. هاي 0.0 وهاي 0.8. أثرت عليه عامل انجل مع الهوريزونتال مقدارها 60 ديجريز، وفي أثرت عليه فورس من A downward force equals 500 نيوتن. 500 نيوتنز أثرت. مطلوب 4 أو 5 مطالب. المطلوب الأول the moment of the 500 Newton force about O. المومنت about O. هذا لاحظوا انه هذا الارم هو ب2 دي والفورس ب2 دي. بقدر اطبق السبيشال كيس اللي شرحته بالاخير ب2 دي، وبقدر اطبق كلوك وايز وكاونتر كلوك وايز مومنت اباوت او. مطلوب ام او. لما نقول مطلوب ام او مطلوب ماجنتيود ومطلوب دايركشن. اذا بدي احسبه هيك بدون ما اروح للفورس فيكتور والبوزيشن فيكتور، هو عبارة عن 500 المسافة هاي ولا لا؟ مظبوط؟ بيساوي 500 في 0.6 كوساين 60 تايمز 500 ولا لا؟ وبأي اتجاه؟ كلوك وايز ولا لا؟ مش هيك؟ 0.6 كوساين 60 0.3 3 في 5 15 150 نيوتن متر كلوك وايز. بقدر اكتبها هاي in the vector form كونها كلوك وايز minus 150 كي. هذا الطريقة اللي أسهل أنا بشوفها للحل. الطريقة إذا بدنا نمشي بوزيشن فيكتور وفورس فيكتور، M about O بيساوي R cross F. بدي أوجد R of A relative ل O. A relative ل O شو بتساوي؟ بتساوي 0.6 cosine 60I plus 0.6 sine 60J. مظبوط؟ والفورس فيكتور F in the vector form بتساوي minus 500J. بدي أعمل كروس برودكت لهدول. moment about O equal R cross F. مش هيك المومنت؟ هي المكتوب هناك بيساوي 0.6 cosine 60I cross J I cross J K. 0.6 cosine 60 اللي هي 30 I جي في جي صار زيرو 30 I في minus 500 J minus 150 K. J cross J زيرو معناتها هي العنصر minus 150 K. انتوا قيموا اني اسهل تتعاملوا هاي وهاي وهاي 3 خطوات ولا خطوه مباشره؟ خطوه مباشره. انا بشوفها انه اسهل انه مباشره كلوك وايز وكاونتر. المطلوب بي the moment of the horizontal force applied at A which creates the same moment about O. قديش ممكن نحط horizontal force عند A to create the same moment. نحدد فورس معناته بدنا نحدد ماجنتيود ونحدد دايركشن لها. كيف اتجاه الفورس اول شيء اللي عند A اللي بتعمل نفس المومنت؟ وهوريزونتال. هاي هوريزونتال يا هيك يا عكسها ولا لا؟ أنهي اتجاه بعطيني؟ F1 ولا F2؟ اللي بتعطي نفس المومنت. المومنت اللي بتعطي كانت كلوك وايز مومنت هي مش F2 F1 ولا لا؟ حددنا الاتجاه. قديش الماجنتيود تاعتها؟ الماجنتيود بتساوي F1 في هاي المسافة ولا لا؟ F1 في 0.6 ساين 60 لازم تساوي نفس المومنت اللي هو 150 التنتين كلوك وايز وكلوك وايز. معناته F1 equal 150 على 0.6 ساين 60 equal 288.5 اللي
نيوتن واتجاهها هيك، بقدر اكتبها F equal 288.5 R. هذه الفورس اللي بتعمل نفس المومنت. المطلوب الثالث the smallest force applied at A which create the same moment about O. قديش أقل فورس ممكن أحطها عند A وتعمل نفس المومنت. أقل فورس شوفوا هاي الفورس اللي كانت في الأصل في كومبوننت لها هيك وفي كومبوننت لها هيك. وبالمناسبة هاي ما بتعملش مومنت وهاي هي اللي بتعمل مومنت. الفورس الثانية الصفراء في لها كومبوننت هيك وكومبوننت هيك. وهاي ما بتعملش مومنت وهاي هي اللي بتعمل مومنت. انو اقل فورس ممكن احطها تعمل نفس المومنت؟ الدايركشن تاعها لازم يكون هيك لانه كل الفورس هي تعمل مومنت عموديه على الارض. معناته اف مينيموم سي اف مينيموم لازم الدايركشن تاعها تكون هيك. كيف احدد الدايركشن؟ هاي 60 معناته هاي 60 هاي وهاي 90 معناته بتعمل انجل 30 ديجريز أو 60 degrees هاي الفورس. F minimum مقدارها F minimum times 0.6 بتساوي 150 معناته F minimum لازم تكون أقل من هاي وأقل من هاي. 150 على 0.6 تساوي 250 وهي اتجاهها. هذه أقل فورس تعمل نفس المومنت برضه. اقل فورس اللي هي عموديه على الارض. لانه اي فورس ثانيه في لها تو كومبوننتس، واحده بتعمل مومنت وواحده بتعملش مومنت، بالتالي بتكون اكثر منها. لازم تكون عموديه على هذا الاكسس. فورس في المسافه العموديه. لان الطول متغير وبدك اقل شيء فاللي بياثر بس الزاويه صح؟ الزاوية يعني احنا بتعريفه ار كروس اف وقت ما حطيتها في بداية المحاضرة تساوي الماجنتيود ار اف ساين ثيتا. مظبوط؟ ساين انجل. امتى الساين بيكون اكبر ما يمكن؟ الفورس بتكون اقل ما يمكن. هي لما تكون 90 ديجريز بينها وبين ار واف. يعني مينيمم فورس لما تكون العمودية على الاكسس اللي بدنا حواليه المومنت. نعم؟ انجل 90 ساين 90 ايكوال 1. المطلوب دي how far from the shaft a 1200 Newton vertical force must act to create the same moment about O. على قديش بعد من O ممكن احط 1200 نيوتن مش 500 بحيث تعطيني نفس المومنت. بدي افترض انه حطيت الفورس هيك تغير اس اكس تغير الارض غيره على اي مسافه من هون لهون، على اي مسافه دي اللي تعمل نفس المومنت. 1200 ده تبقى هي رقم A B C هي دي ال 150 بتساوي 1200 100 تايمز دي في كوساين 60 ال 60 ولا لا؟ صحيح. هي الفورس على اي مسافه بقدر احطها من هون لهون بحيث تعمل نفس المومنت. هذا المطلوب. بقدر احط ال 1200 على مسافه دي، بدي مطلوب دي معناته 25% دي هي الانجل، هي المسافه العموديه عليها دي كوساين 60 في 1200 بتساوي المومنت معناته دي ايكوال كوساين 60 نص 600 بتصير 600 150 على 600 ربع 25%. 0.25 meters معناته لازم احط الفورس at 0.25 meters away from O in the direction of OA. السؤال الأخير، أنو من هدول السيستمز؟ هاي 1 system A وهاي 2 systems وهاي 3 systems وهاي 4 systems are equivalent system of force coupled system. A, B, C, or and D is equivalent to the original force. أني من هدول B و C و D أني equivalent للفيرست كيس. لما نقول equivalent معناته له نفس الماجنتيود للفورس وله نفس الماجنتيود للمومنت والدايركشن. الأربعة كلهم بعطوا نفس المومنت 150 ولا لا؟ كلهم هاي أعطت مومنت 150.
كلوك وايز، وهي مومنت 150 وهي مومنت 150. بس ولا واحدة منهم أعطت نفس الفورس ايكوفالنت للأولى. الحالة الأولى كانوا 50 داونورد هيك. الحالة الثانية كانت هوريزونتال معناته مش ايكوفالنت إلها. الحالة الثالثة المينيموم كانت عمودية هيك معناته مش ايكوفالنت إلها. والحالة الرابعة كانت فيرتيكال بس مش نفس الفاليو 1200 معناته ولا واحدة ايكوفالنت لحالة ايه. واضح كيف الايكوفالنت سيستم؟ ايكوفالنت مينز لهم نفس الفورس بالماجنتيود دايركشن، لهم نفس المومنت بالماجنتيود دايركشن. بقول عن التو سيستم اوف فورسز ار ايكوفالنت سيستم اوف فورسز. لاحظوا هذا السؤال انا اللي شفته سهل، انه الفورس عمودية ضربنا في المسافة الأفقية عليها، الفورس أفقية ضربنا في المسافة العمودية عليها، الفورس انكلاين ضربنا في المسافة العمودية اللي عليها. نشوف سامبل بروبلم 3-2. في عندنا ارم زي زاوية هيك تبعد من بي، هاي A B، أثرت إن A force equal 800 نيوتن وبتعمل angle 60 degrees مع الهوريزونتال. هاي المسافة 0.2 متر وهاي المسافة 0.16 متر. A force of 800 Newton acts on a bracket as shown. Determine the moment of the force about B. قديش المومنت about B. في هيك مسائل ممكن أحله بالبوزيشن فيكتور كروس فورس فيكتور، وممكن أحله في الكلوك وايز وكاونتر كلوك وايز. نشوف أول شيء بالبوزيشن فيكتور و كروس الفورس فيكتور بال2 دي. بدي المومنت اباوت بي مرجعيتي بتكون بي، الفورس بتاثر عند ايه، المومنت اباوت بي شو بتساوي؟ بالبوزيشن فيكتور والفورس فيكتور بقدر اكتب مع ار اوف اي ريلاتيف لبي على الكروس الفورس. اكتبها بصورة الفيكتور فورم، ابدا في هاي الحالة وبعدين اعطيكم الحالة الاسهل باش انا بشوفها. ار اوف اي ريلاتيف لبي شو بتساوي؟ اي ريلاتيف لبي ماينس 0.2 اي بلس 0.16 جي. لا اي ريلاتيف لبي ماينس 0.2 اي بلس 0.16 جي. الفورس in the vector form بتساوي 800 كوساين 60 اي هيك. هاي في كومبوننت هيك وفي كومبوننت هيك، هاي اف اكس وهاي اف واي بلس ننتبه على الاشارات بلس وماينس، هاي بوزيتيف هاي بوزيتيف، بلس 800 ساين 60 جي وبقدر ابسط هاي 400 اي بلس 693 جي. هاي البوزيشن فيكتور هاي الفورس فيكتور، معناته ام اباوت بي بتساوي ار اوف اي ريلاتيف لبي كروس I cross I cross I زيرو، I cross J. برجع بكتب السيركل هي مكتوبة هناك كمان مرة I و J و K. I cross I زيرو، I cross J K 0.2 بالماينس I cross J times 693 باتجاه K J cross I J cross I minus K minus 0.16 times 400 برضه باتجاه K which is equal تنتين بالماينس تطلع الانسر equal minus 203 minus 203 minus means
انه كلوك وايز ولا كاونتر كلوك وايز؟ اتجاهتين means 2 or 3 clockwise. هذا الحل الكلاسيكال سوليوشن انه اخذ الار كروس اف. اشوف كيف احله بطريقه اسهل من ار كروس اف. وانا واقف عند بي في هذه الفورس لها كومبوننت اف اكس بتساوي 400 واف واي لها 693. بدي المومنت اباوت بي. انتبهوا معي كيف اعرف الدايركشن واعرف الماجنتيود تاعتها. بوقف عند بي. ال 400 كيف تعمل دوران حوالين بي؟ 400 في بوينت 16 ولا لا؟ وبأي اتجاه؟ بوزيتيف كي خلينا كلوك وايز وكاونتر كلوك وايز بعدين بنفس الاشاره. ال 400 بتعمل 400 في بوينت 16 هي 400 في بوينت 16. إذا أخذت هيك كاونتر كلوك وايز بوزيتيف هي في أي إشارة بتعمل؟ نيجاتيف ولا لا؟ وأنا واقف عند بي هي كمان نيجاتيف. وال 693 كيف تعمل مومنت أباوت بي؟ برضه نيجاتيف ومقداره 693 في بوينت 2 ماينس 690 93 في بوينت 2. لاحظوا هذا التيرم مش نفس هذا التيرم. هذا مش نفس هذا. هي 400 في بوينت 16 بالماينس و 693 في بوينت 2 بالماينس ومجموعهم كلهم ماينس 2 او 3. انتوا قيموا انه الاسهل للتعامل. انا بشوف انه هذا اسهل بكثير من الخطوات. شوفوا هون كم خطوه حطيتها وهون خطوه واحده عرفتها قديش المومنت اباوت بي. يعني كنتيجه لهدول التو سامبلز بروبلم هون استعملت الفورس لما كانت هوريزونتال اخذت المسافه العموديه لانه هي لحالها بس بتعمل مومنت. لما كانت الفورس فيرتيكال اخذت المسافه الافقيه هي اللي بتعمل مومنت. لما كان انكلايند اخذت المسافه العموديه على هاي الفورس العموديه على المسافه. لما كان عندي هوريزونتال وفيرتيكال عملت اناليسيس للفورس هوريزونتال وفيرتيكال. الهوريزونتال ضربتها في الفيرتيكال ديستانس والفيرتيكال ضربتها في الهوريزونتال ديستانس. هدول الطرق الاسهل للحل. نشوف الارم الثالث سامبل بروبلم 3 يعني كل سؤال بنحل بعدة طرق النتيجة بس في طريقة عن الثانية أسهل من الثانية بتكون. سامبل بروبلم 3 عندي ار زي هذاك الحالة الأولى ومايل بزاوية 50 ديجريز وهي او وطول هذا الار 3 متر. وأثرت عليه فورس تعمل انجل 20 ديجريز معه ومقدار هاي الفورس 30 نيوتن. السؤال انا بتوقعه انه قديش المومنت اباوت فوق. بقدر في هذا السؤال اكتب البوزيشن فيكتور لهي 3 كوساين 50 اي بلس 3 ساين 50 جي واكتب الفورس بدي اوجد هاي مع الانجل هاي. اذا كل هاي 50 هاي هوريزونتال معناته هاي 30. اكتب ال 30 كوساين 30 اي بلس 30 ساين 30 جي واعمل الكروس برودكت زي هناك واوجد المنصب. وقلت لكم انه هذا طويل. في هيك سؤال الاسهل اللي انا شايفه انه هاي الفورس احددها لتو كومبوننتس، واحدة بهذا الاتجاه وهي بتعملش مومنت، وواحدة عمودي على هذا الار وهي بتعمل مومنت ولا لا؟ صحيح. هاي 30 وهي الانجل 20 هاي 30 كوساين 20 وهي 30 ساين 20 ولا لا؟ وبالتالي المومنت اباوت او مباشرة بيساوي 3 متر في الفورس العمودية عليها في 30 ساين 20 which is equal. وكيف اتجاهها؟ ما هي كلوك وايز يعني ماينس كي ومقدارها بيساوي 30 فاصلة.
شوفوا بخطوه واحده اوجدتها بدون ما اكتب بوزيشن فيكتور وفورس فيكتور واحللهم باتجاه اي وجي. هلا كيف انا بعطيكم هذا الشورت كات، كيف انتم توصلوا لهذا المستوى بدكم تحلوا اسئله كثيره. يعني كل ما حليتوا اكثر بتصيروا تعرفوا انهي الطريقه الاسهل للحل. على اي حال لو هاي الفورس معطيني اياها باتجاه اكس وباتجاه واي، الاسهل اضرب في هاي المسافه وهي المسافه. معطيني اياها مع اتجاه الارم، حللتها parallel to the arm و perpendicular to the arm بتكون اسهل للحل. ثلاث مسائل محلولات بشكل مختلف الثلاثه. كل واحد فرجتكم كيف الطريقه الاسهل لحله. هذا بالمناسبه محلول عندكم في الكتاب بهي الطريقه، مش محلول في هي. مش محلول في هي. تفضل. ليش الفورس الموازي للمحور؟ الفورس هي مش بتمر فيهم، بتعمل مومنت في انجل بتجيبهم ساين 0 ايكوال 0. بتعمل شو؟ نشوف سؤال 3 دي كيف نتعامل مع المومنت اوف الفورس in 3 دي. زي مفصلة هيمج. إذا سرقوا هيك هذه البريك بتلف حواليها، بصير مومنت حواليها أو بتدور حوالين هذا الأكسس، حوالين الزد أكسس، هاي إكس وهي واي وهي زد، عشان ما تضرش تصير إكوليبريم فيها، حطينا كيبل أو ربط من عند بوينت سي، هاي A وهي B، وربطناه بالحائط على ارتفاع 42 من هون لهون 42 0.24 فوق B، وربطناه بكيبل من سي لعند هاي البوينت هي دي. واضح كيف لعبناه؟ ربطنا كيبل فروم سي للسبورت اللي عندي اللي على ارتفاع 0.24 وعلى مسافه 0.08. البليت طولها 30 سم 30 ملي يعني 0.3 متر، عرضها وطولها 0.24 0.16 شو المطلوب؟ A rectangular plate is supported by bracket at A and B and by a wire CD من C ل D wire. Knowing that the tension in the wire is 200 Newton, determine the moment about A of the force exerted by the wire on point C. Addition moment about A، مطلوب المومنت about A الناتج عن الواير اذا كان التنشن في هذا الواير مقداره 200 نيوتن اللي بأثر على سي. كيف اتجاه الفورس اللي عند سي على الواير؟ طالع من تنشن قلنا بشد سي باتجاه دي هيك مظبوط؟ ومقدارها هاي بالماجنتيود 200 نيوتن. هاي دي addition moment about O moment about A بيساوي البوزيشن فيكتور كروس الفورس فيكتور. البوزيشن فيكتور من A من C ريلاتيف ل A ار سي ريلاتيف ل A كروس السيتويشن هاي F ولا دي هالحال. وكمان حد تاني بيقدر يقول لي فيه الحدير الثاني بقدر باي برنسبل اوف ترانسميسيبيليتي الفورس هاي الاف احطها هون او احطها هون ولا لا؟ بقدر اقول ار دي ريلاتيف ل اي كروس اف ار دي ريلاتيف ل اي كروس اف ارسمها. هذا البوزيشن فيكتور من هون لهون دي كروس الفورس فيكتور اف هاي اف وهاي ار دي ريلاتيف. إذا واحد حسب هاي وواحد حسب هاي الاثنين بعطوا نفس الأنصر نفس المومنت. بالتالي ناخذ الأولى، بدكم آخذ لكم الثانية ولا أشكر على اللي باخذ هاي الثانية؟ بدكم إياه، الاثنين نفس الشيء، نفس الشغل، الشيء أسهل من الثانية. ب 3 دي ما حداش يروح يجتهد ويقول كلوك وايز وكونتر كلوك وايز. بتلهموا حالكم وبتشتتوا أفكاركم.
استعملوا ار بلس اف، اكتبوا كل واحده بصوره اي جي كي واعملوا كروس برودكت تبعهم. نبدا فيهم واحده واحده. ابدا بالحاله الاولى ار سي ريلاتيف ل اي. سي ريلاتيف ل اي انا شايفها 0.3 اي بلس 0 جي بلس 0.08 كي، ولا لا؟ ولا احط الكوردينيت؟ اكتبوا معي. هي ايه؟ عشان اروح من A ل C او C ريلاتيف ل A بدي اروح هيك 0.3 اي وبيجي على الاكس زد بلين 0 وبزد بروح من هون لهون انه 0.08 كي. واضحة؟ حدا مش واضحة له؟ احط الكوردينيت؟ لا كوردينيت اوف سي، تفضل اعطيني اياها انت. 0.3 و0 و0.4 مظبوط؟ كوردينيت اوف A 0 0 0.32 ولا لا؟ 0.04 0.08 0.32 R C relative to A coordinate of C minus the coordinate of A 0.3 minus 0 0.3 I 0 minus 0 0 J 0.4 minus 0.32 0.08 K. وتحط طيب الفورس فيكتور F كيف اكتبها بصورة الفيكتور فورم؟ F تساوي خدناها سالب 3 بالمحاضرات كي سالب 3 اي سالب 3 Force defined by its magnitude and 2 points on its line of action. هذا السكشن اللي شرحته. ناخذ الفيكتور من سي لدي سي دي سي لدي سي دي بقسم على طوله بضرب في 200 اعطيني اياه بالفيكتور فورم بيساوي 200 في الفيكتور سي دي على طول سي دي. متذكرينه هذا الحكي؟ هذا اللي هو سي دي على طول سي دي سميناها لامدا. لامدا سي دي.